Good morning junior 3. النهاردة إن شاء الله هناخد مع بعض how to locate habitat on the map. كلمة how to locate habitat on the map معناها ازاي اعمل representation للhabitat على الماب. بمعنى if I have a desert habitat and a polar habitat, how can I differentiate between them on the map؟ لازم كل واحدة منهم تاخد لون مثلا او يبقى ليها شكل معين على الماب، عشان لما ابص على الماب بس من غير ما افكر اعرف لا ده هنا في هابيتات شكلها كده وهنا في هابيتات شكلها كده. الكلام ده كنا واخدينه في جونيور 2. كنا بنعمل representation للديزرت على الماب باللون الايه؟ اليالو، صح؟ طيب وكنا بنعمل representation للجراس لاند على الماب باللون ايه؟ جرين. زاد عليا هنا حاجتين، البولر هابيتات زي هنا مثلا، ماشي، وزي هنا، اوكي، وزاد عليا الرينفورست هابيتاتس. الرينفورست هابيتاتس اللي هي زي هنا، اوكي، وزي هنا اهو في ساوث امريكا وفي نورث امريكا برضه، تمام. البولر ماشي according to its nature ان هي ice covering everything، فاحنا اديناها اللون الايه اهو الوايت، تمام. والرين فورست برضو according to its nature ان هي فيها tall trees اللي بتعمل blocking للسان لايت، فمعنى كده ان فيها high density من البلانتس، اديناها اللون الدارك green. خلاص، يبقى معنى كده ان انا عندي 4 colors representing the 4 habitats: white for polar, yellow for desert, green for grassland, dark green for rainforest habitats. Okay, so now who can tell me what is the habitat here in Australia? Here in the middle of Australia, yellow, so it is desert habitat, except in the terminals here it is grassland. تمام. طيب تعالوا نشوف هنا. Asia here دي هتبقى عبارة عن ايه؟ dark green دي في Asia، دي ايه؟ rain forest. دايما بنلاقي يعني في رول كده هو بيقولك ان دايما في التيرمينالز هتلاقي polar habitat. يعني عندي التيرمينالز بتاعة الماب toward the north pole هنا هتلاقي ايه؟ polar habitat, and toward the south pole هتلاقي ايه؟ هتلاقي polar habitat. دايما لو احنا بصينا لشكل الارث بلانت نفسه، تمام، هجيب لكم الجلوب اللي احنا خدناها المرة اللي فاتت اهي. لو تخيلنا ان الصن هنا، تمام، يبقى اقرب حتة للصن فين؟ هنا، الحتة اللي عند الاكويتور دي. وابعد حتة للصن فين؟ هنا. التيرمينالز بتاعت الايه التيرمينالز بتاعت الجلوب نفسها او بتاعت البلانيت، تمام. فدايما هنلاقي التو بولز دول عشان هم بعاد قوي عن الصن دايما بيبقوا بولر، او دايما بيبقى ايه؟ cold weather يعني، تمام. كده عرفنا ايه اول حاجة how to locate habitat on the map. المفروض شغل النهاردة سهل جدا عشان نعتبر خدناه السنة اللي فاتت بالظبط هو، تمام. طيب نحل مع بعض الاكتيفيتي دي. From the last map answer the following: Antarctica continent contains dot habitat. Antarctica here in the terminal of the map, white color, so it is polar habitat. The equator passes through the dot of the map. Middle ولا end؟ middle. All living and non-living things interact in a place called habitat ولا club؟ أكيد habitat، يعني club دي illogical خالص يعني. Dot habitat is not represented on the world's map. grassland ولا الwetland؟ اكيد wetland. طب ليه بقى؟ حد يقول لي ليه الwetland؟ عشان الwetland بتبقى دايما في الميتينج بتاع
الأماكن يعني اللي بتبقى in the meeting of the land with the river. طب وهي river represented on the map? No, it is too small to be represented on the map. عشان كده wetland ما بتبانش على الماب. تمام. Egypt has mainly dot habitat rainforest ولا desert؟ لا، Egypt معظمها desert. وتعالوا كده نشوف. من المرة اللي فاتت اتفقنا ان Egypt هنا، صح؟ بصوا بقى اللون اللي هي واخداه، كل ده واخده لون ايه؟ yellow. يبقى Egypt is almost desert. تمام. تعالوا نعمل ماتشنج كده. انتاركتيكا، انتاركتيكا دي عبارة عن ايه؟ polar. يبقى مين في الانيمالز دي هيبقى suitable for it؟ البولار بير. طيب افريكا، اللاين. وايشيا، this is not polar bear, sorry. انتاركتيكا هيبقى البنجوين. افريكا هيبقى اللاين. وايشيا هيبقى الايه؟ البير. ده بير مش بولار بير، ده بير عادي يعني. تمام. living organism and non-living things interact in their habitat. احنا اتفقنا ان الهابيتات معناها ايه؟ معناها البليس اللي بيبقى كل الليفينج things والنون ليفينج things ماشي موجودين عليه وبيحصل ما بينهم interaction. هناخد examples من الانتراكشنز اللي ممكن تحصل ما بين اي living and non living thing. تمام. ماكاوز بيرد، احنا اتفقنا ان الماكاوز بيرد ده كان example for the birds that live in rainforest habitat. اوكي. بيقولك ان الماكاو بيرد ده make their home in trees. فمعنى كده ان ده ايه؟ الماكاو ده living والتريز دي living، يبقى ده يعتبر interaction between living organism و living organism تاني. تمام. وبياكل النتس والفروتس والانسكت كمان. يبقى ده عبارة عن interaction between living organism و non living thing بقى. تمام. طيب هو هنا اعتبر ان النتس والفروت مجرد ما وقعوا من على الشجرة بتاعتهم بقوا نون ليفنج خلاص. تمام. لكن فوق اعتبر التري هي ليفنج ثينج عشان هو استخدمها وهي تري زي ما هي وهي لسه موجودة. تمام. انما استخدم احنا قلنا ايه؟ الفروت والنتس بعد لما وقعوا من على الشجرة فبقوا نون ليفنج. Plants use water, sunlight and air to make their own food. صح كده؟ طب ده يعتبر ايه؟ interaction between living and non-living. تعالوا نبص كده على البيزك نيدز. احنا اتفقنا لما كنا بنتكلم على ان كل living organism has its own basic needs. والبيزك needs in general اللي هي ايه؟ food, water, shelter. food, water, shelter. هنتكلم دلوقتي in general على البيزك نيدز بتاعة الليفينج اورجانيزم، الشلتر. تمام. طبعا اكيد مفيش حاجة اسمها ان هو هيبقى الشلتر ده حاجة واحدة لكل انواع الايه؟ الليفينج اورجانيزم. فمثلا عندك اللاين حجمه قد ايه والبيرد حجمه قد ايه. اكيد الشلتر اللي هيكون suitable for the bird it is not suitable for the lion. صح كده؟ فهيبقى لكل living organism suitable shelter. خلاص. يكون suitable for its volume حجمه، يكون suitable for its needs المكان بتاعه وطبيعته. تمام. طيب تعالوا نشوف بالنسبة للتيرتلز والكراي فيش والفروجز دول بيعيشوا فين؟ under the rocks. هنا زي في الصورة كده under the rocks. واتفقنا قبل كده ان الهابيتات المناسبة ليهم كانت مين؟ كانت الويت لاند او الويت لاند اللي هي فين؟ في يعني على البانكس بتاعت الريفرز يعني. تمام. طيب تعالوا نشوف هنا البيردز build nests in trees. تمام. أسألك سؤال. Can lion living on the nest on the tree and why؟ أكيد لا طبعا because its weight is very عنده large weight. تمام. لو طلع قاعد في النست فوق الشجرة ايه اللي هيحصل؟ الشجرة هتتكسر. تمام. طيب تعالوا نبص هنا. دول ايه؟ دول rabbits. تمام. moles and rabbits make burrows in ground. عارفين يعني ايه كلمة burrows يعني جحر. تمام. طيب تعالوا نشوف هنا
squirrels and owls use holes in trees. owls يعني ايه؟ عارفين الاولز اللي هي البومة، تمام؟ يبقى كل نوع من انواع الليفينج اورجانيزم عنده suitable ايه suitable shelter. ما ينفعش living organism يستخدم الشلتر بتاع التاني، تمام؟ طيب نيجي للفود. عندنا مثلا الرابت دي eat plants، ما بتاكلش ميت، بتاكل plants بس. حد عارف الرابتس بتاكل ايه؟ carrots، صح، تمام. طيب نيجي هنا اللايونز ده chase animals. عارفين يعني ايه chase؟ تشيز يعني بتفترس الانيمالز التانية عشان تاكل الميت بتاعتها، تمام؟ طيب ينفع الرابت يعمل تشيزنج للانيمالز وياكل الميت بتاعتها؟ ما يعرفش، ما يقدرش. وحتى لو في انيمال قدامه ميت والميت بتاعته ظاهرة مش هياكله، هو ده مش اكله اصلا. it's not suitable for him يعني، تمام. vultures and raccoons eat dead animals. والحتة دي عاوزة اوضح حاجة فيها. يعني عندك مثلا في certain animals معينين، يعني لو في dead animal قدامه ما ياكلهوش، لكن يروح يعمل chasing living animal تاني ويموته بعدين ياكله، تمام. وفي animals تانية لو لقت dead animal قدامها تاكله عادي، تمام. يبقى even ان هما بياكلوا نفس الحاجة، بس ده بياكلها بعد لما هو اللي يعملها chasing، وده بياكلها وهي dead عادي، تمام. فحتى الواي نفسها بتاعة الفيدنج نفسه، الفيدنج واي نفسها مختلف، تمام. طيب نيجي للووتر بقى. عندنا الكاوز والبافلوز وكده، دول drink from ponds and streams. الانسكت زي دي، حد عارف دي؟ تقالي كلكم عارفينها، اسمها ليدي باج، تمام. drink water drops on the leaves، تمام. وده طبعا ايه طريقة مختلفة في الايه في الدرينكينج. تعالوا كده نعمل الاكتيفيتي ده. match each living organism to the type of interaction in its habitat then to its basic need. اوكي، عندي مين؟ عندي الفروج، bees، elephant، وعندي human، تمام. عندي ايه؟ living organism and non-living thing، two living organisms together، وعندي shelter food water. تعالوا نشوف. بالنسبة للفروج دي، ماشي، هو هنا جايبها لي ايه؟ هو هنا جايبها لي ان هي فين؟ في desert، يبقى هي محتاجة ايه؟ محتاجة shelter، تمام. ده interaction between ايه؟ between الفروج نفسها، between الايه؟ الديزرت او الهابيتات او اللاند، البيئة يعني الانفايرمنت نفسها. ده يعتبر ايه؟ living organism and non-living thing interaction. نيجي للبيز. البيز لو انا اعتبرته ان هو بيتكلم عن المكان اللي هي فيه as a shelter، تمام. فاللي هو البي واكس ده اللي هي بتعمله، تمام، ده non living. فانا لو اتكلمت على اساس ان هو shelter، يبقى interaction between البي itself دي living and the wax which is non living thing. طب لو اتكلمت على مثلا ان هي بتعمل absorption للروز سنس او للفلاور سنس، تمام. ده الفود بتاعها يعني، يبقى ده فود، وده هيبقى interaction between البي itself اللي هي living organism and the flowers which is living organism. يبقى living and living organism. لو اعتبرت ان هو بيتكلم هنا على الاليفنتس ان هما can drink يعني from ponds يعني، يبقى ده هعتبره food برضو، وده يبقى interaction between ايه؟ between the elephants as living organisms and the water of pond as non-living، تمام. طب لو اعتبرت هنا ان هو بيسألني على الفود بالنسبة للهيومن، الهيومن is living organism can eat different types of food. ممكن meat، ممكن كمان grasses plants يعني، وممكن birds. فهو كده يعتبر living و non living برضو، تمام. خلاص، لان احنا بناكل الحاجة مش بنفترسها. يعني لو انا قلت لك chasing، يبقى ده living و living،
تمام، اللي هو زي اللاين مثلا لما بيجري ورا الرابت عشان ياكله ويصطاده وبعدين ياكله، ده interaction between living organism and living organism. لكن الهيومن لو هياكل رابت هياكله ازاي؟ هياكله وهو living ولا هيبقى هو dead وبعدين احنا نعمله على النار وناكله؟ يبقى احنا كلناه بعد لما هو كان ايه؟ كان non living. يبقى ده interaction between living اللي هو الهيومن والnon living اللي هو مين؟ الرابت يعني. تمام، يبقى ده الفرق ما بيننا وما بين ايه؟ chasing animals. نيجي بقى ايه the best habitat. The best habitat for an organism is the habitat which meets its needs. تمام، زي ما كنا بنقول لازم الانفايرمنت اللي حواليا تكون مناسبة للنيدز بتاعتي عشان اقدر اعيش فيها. تمام، فمثلا fish haven't lungs to so they can't breathe the air. عشان كده suitable environment for the fish is sea land. they have gills. عارفين ايه هي الجيلز؟ شفتوا ماما قبل كده وهي بتنظف السمك ونلاقي حاجة اسمها تحت الراس بتاعته، لو فتحنا الراس كده هنلاقي حاجة شبه البوز كده، الأقواس كده اهو، ولونها ريد. ماشي، الحتة دي اسمها ايه؟ جيلز. تمام، الجيلز دي هي الأورجن which is responsible for breathing in the fish. تمام، اسمها ايه؟ اسمها جيلز. ده بيعمل ايه؟ ده بيعمل respiration. ده زيه زي اللانكس عندنا احنا. تمام، so they are suitable for a sea land أو water land. الكاكتس مثلا، الكاكتس عارفينه اللي هو الصبار is a plant which doesn't need more water، مش بيحتاج water كتير and can bear high temperature. So the suitable habitat is desert اللي هي بتبقى hot and dry weather. تمام، يبقى التو statements دول بيقولوا لي ايه؟ بيقولوا لي ان الستراكشر بتاع الليفنج اورجانيزم نفسه هو اللي بيحدد له الهابيتات اللي هيقدر يعيش فيها. طيب انا هيومن عندي 2 lungs so I can breathe atmospheric air so I can live on the land. طب لو كان عندي gills like the fish كنت هعيش under the water. تمام، طيب الاكتيفيتي هنا shark breathes by طب انا هسيبها لكم انتوا تفكروا فيها عشان دي حاجات ايه؟ جديده شويه وانا عاوزاكم تشغلوا مخكم. تمام، مش عايزه احلها انا يعني، ولو وقفت معاكم ابعتولي. اوكي، طيب بعد كده بيقول لي في حاجه اسمها change in the environment. انا متعود على الانفايرمنت بتاعتي بسيركمستانسز معينه، بيحصل حاجات معينه بسبب البولوشن مثلا التلوث، بسبب الباد يوز بتاع الهيومن فيها ان احنا بنستخدمها بطريقه غلط، بسبب ناتشرال تشينج تغير طبيعي في البيئه. تمام، بتغير لي السيركمستانسز اللي انا متعود عليها. زي ايه؟ زي الفلودز. عارفين يعني ايه فلود؟ يعني فيضان. لما الووتر inside the river exceeds and exceeds وبعدين يحصل لها flooding from the river، تطلع من الليفر. طيب لما بتطلع دي حاجة حلوة لحد جزء معين ان هي ما تأذيش الناس. طب suppose ان هي طلعت لحد لما كسرت البيوت بقى بتاعت الناس وكده، لا تبقى ليها ايه؟ harms. تمام، طيب الفلود ايه الكوز بتاعه؟ heavy rains which cover lands. تمام، يعني لو حصل heavy rains كتيرة ملت الريفر على اخره وبعدين طلع بره، يعمل ايه؟ يعمل حاجة اسمها flood. تاني، لو حصل heavy rain ماشي ملت الريفرز كلها وبعدين طلعت بره، يعمل ايه؟ يعمل حاجة اسمها flood. Again, what is the cause of flood? Heavy rains that cover lands. Again, heavy rains that cover lands. Again, heavy rains that cover lands. What is the effect? ليها effect useful وليها effect harmful. Useful زي ايه؟ bring seeds and nutrients. صح؟ يعني large amount of water هتعمل ايه؟ هتخلي seeds تعمل plantation. صح؟ and grow. اوكي، وايه كمان؟ اخد انا بقى السيدز اللي حصل لها growing دي هتديني بقى fruits و vegetables وحاجات كده. صح؟ طب ايه الهارمفul بقى effect بتاعها؟ plants washed away. ممكن الفلود ده exceeds to
wash away the plants، يطلع يكسر ال plants المزروعة. تمام. animals leave their habitat. طب الانيمال قاعد مثلا على الحتة بتاعت الويت لاند دي اللي جنب الريفر لقى ايه؟ لقى heavy rains ولقى flood طالع كسر له الشلتر بتاعه. ماشي، هيعمل ايه؟ هيمشي ويسيبه. خلاص، يبقى حصل ايه؟ حصل change in the habitat. What is the cause of flood? Heavy rains that cover lands. Again, heavy rains that cover land. What is the effect of flood? I have two effects, useful effect and harmful effect. What is the useful effect? Bring seeds and nutrients. And what is the harmful effect? Plants washed away. Animals leave their habitat. Okay, now we finished the floods. The second change in the environment is fire. Fire. طيب what is the cause for fire? Natural, from lightning. Anyone knows what is meant by lightning? Lightning means البرق. البرق اللي بيحصل وقت الايه thunderstorm. تمام. طيب ساعات في الرين فورست اللي بيبقى فيها اشجار كتيره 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 كده يحصل لايتنينج. تمام. اللايتنينج ده يعمل سبارك كده. السبارك دي تيجي على التريز وتعمل لارج فاير. تمام. يا اما ممكن يكون مان ميد، حد مثلا عمل حاجه غلط، رمى حاجه فيها نار عملت الايه الفاير دي. يبقى the cause of fire may be either natural or man made. Maybe either natural or man made. Natural like fire caused by lightning. Man made like anything lighted. اوكي. طيب هتسبب ايه بقى؟ ايه الافكت بتاعها برضو؟ useful أو harmful. useful, remove dead letters so nutrients added to the soil. والحتة دي عاوزة أشرحها لكم دلوقتي. في الفورست، الغابات، الأماكن اللي هي ما فيش إنسان مثلا، ما فيهاش يعني ما فيهاش بيوت بني ادمين، وما فيهاش مواصلات، وما فيهاش طرق وحاجات كده. مش الانيمالز بيحصل لها عادي داث عادي خالص وبتموت في الرين فورست دي، صح كده؟ طيب الديد انيمالز دي هتتنضف ازاي من الرين فورست؟ في حد بيجي يشيل الديد انيمالز؟ اكيد لا. تمام. فلما بيحصل فايرز اللي هي الناتشرال فايرز زي اللي بتيجي من اللايتنينج في الفورست، تمام، تحصل حريقه كبيره قوي في الفورست، تعمل ايه؟ تحرق كل طبعا الليفنج اورجانيزم او الليفنج انيمالز بيهربوا على طول، يمشوا يجروا يهربوا. تمام. طب والديد بقى، الديد انيمالز بيتحرقوا خالص خالص خالص، والريسيدوالز بتاعتهم، البواقي بتاعتهم absorbed again to the soil. طب ايه الفايده ان هي absorbed again to the soil؟ ترجع للسويل، للتربه تاني، تخلي السويل fertilized. لو جينا زرعنا فيها حاجه، ماشي، تبقى ايه؟ تبقى rich in ايه؟ nutrients. تطلع لي الفود بقى بيبقى فيه يعني ايه nutritive elements يعني كويسه. تمام. طب ايه الهارمفول افكت بتاعها؟ ان الانيمالز leave their habitat وpollute the air. زي ما قلت لكم، اول ما الفاير بتحصل في الفورست، الليفنج انيمالز بيهربوا على طول، ماشي، بيسيبوا المكان بتاعهم خايفين طبعا. لكن مين اللي بيحصل لهم complete combustion او حريق كامل، بيتحرقوا خالص؟ الايه؟ الديد انيمالز. تمام. طب وده هارمفول ولا يوسفول؟ لا، ده يوسفول، عشان بيعمل ايه؟ الكومبليت كومبشن بتاع او البيرنينج، خلينا في كلمه بيرنينج، البيرنينج بتاع الديد انيمالز بيعمل ايه؟ return back the elements، ماشي، to the soil، فبيخليها fertilized. تمام. طيب نيجي the third change is drought. drought is the opposite of flood. flood اللي هو عبارة عن ايه؟ الفلود كان بيجي من الهيفي رينز لما بتنزل في الريفرز. تمام. بيحصل excess water، excess ميه كتير وزيادة بتطلع بره، تخلي الانيمالز leave their shelter. تمام. وبتعمل واشنج اوت للبلانت. تمام. انما الدروت بقى، الدروت ده عكسها، لما الووتر بتنشف خالص. طب تعالوا نشوف الكوز.
لما بيحصل ايه؟ بيحصل there is no rains for a long time. الرينز ما بتنزلش خلاص for long time. Ponds and river and lakes dry up. البونز اللي هي البحيرات والانهار بيحصل لها ايه؟ dry، بتنشف. تمام، يبقى ده يعتبر the opposite of flood. drought is the opposite of flood. اوكي، ايه الكوزس بتاعته؟ no rains, ponds and rivers will dry. طب الافكت بتاعها اللي انا قلته ده بقى will affect on soil will cracked and dry. السويل هتنشف خالص ويظهر فيها cracks كده، عارفين الكراكس اللي هي الشقوق يعني. تمام، and dry هتنشف. plants can survive هتدبل. تمام، animals move away to find another habitat. تمام، again what is the cause of drought? The opposite of flood. No rains, ponds and rivers dry up. طيب what is the effect of drought? The opposite of mean flood. Soil will crack out. Plants can't survive. Animals move to find water. آخر change عندي pollution. pollution ده بقى بسبب كل الحاجات السيئة اللي الإنسان بيعملها. تمام، فمثلا عندك throwing trashes والchemicals in water والmachine pollute والcars والfactories وكل الحاجات دي بتعمل pollution للair وللwater الموجودة عندنا. ده لو كانت man made. لكن في natural زي الvolcanoes. anyone knows about volcanoes؟ حد عارف الفولكانوز؟ لازم نعرف كلنا ان ال Earth's planet is a sphere. صح؟ مش احنا عارفين كده؟ The planet is a sphere. تمام؟ The surface of the sphere، السيرفيس بتاع السفير دي هو ده اللي احنا live on it. صح كده؟ طيب anyone knows what is found inside this sphere؟ جوه السفير دي في ايه؟ في flaming materials. كل الماتيريالز اللي موجودة on the surface of the earth موجودة برضو inside the earth but flaming، مشتعلة جدا. عندك كل الميتالز اللي احنا بنستخدمها. تمام، الميتالز دي اللي هي الايرن والكبر وكل الحاجات دي موجودة برضو inside the earth but in a flaming form، في شكل ايه؟ نار مشتعلة جوه. عارفين لدرجة ايه؟ لدرجة ان هي ممكن تكون مولتن، سايحة. ماشي، طيب هي فليمينج جوه الارث، جوه البلانيت، جوه السفير دي. تمام، فبتيجي عند حتة معينة في الارث، بس مش عندنا يعني، في الفار ارياز، في اماكن بعيدة بيكون فيها جبال كده، والجبال دي بتكون ضعيفة شوية. تروح الفليمينج ماتيريالز اللي جوه الارث او اللي جوه البلانيت بتاعتنا تزق السيرفيس جامد قوي لبره، وتروح طالعه من الحته دي، تطلع تعمل افيرفس. شفتوا الفوار؟ حد اخد فوار او مامته اخدت فوار قبل كده؟ بيحصل كده بالظبط. تقعد الفليمينج ماتيريالز اللي جوه الارث سفير دي تقعد تعمل بويلينج بويلينج بويلينج، وبعدين تروح ايه؟ effervescent كده from the weakest area، تعمل effervescent وتطلع لفوق جامد قوي. ماشي، فتروح مطلعه الفليمينج ماتيريال من حته كده. تمام، ويطلع معاها جازس بقى وحاجات تانية. تمام، الجازس والحاجات التانية دي هي اللي بتعمل pollution for the environment. تمام، انا عارفه الحته دي صعبه عليكم شويه، هي مش علينا ان احنا نعرف يعني ايه فولكانو، بس هي لذيذه يعني. انا حبيت ان انتوا تبقوا فاهمينها يعني. هبعت لكم فيديو برضو كده للفولكانوز تشوفوها وتعرفوا ازاي هي بتعمل pollution للايه، للانفايرمنت. طيب سواء كان الفولكانوز اللي بتطلع الجازس والفليمينج ميتالز والكلام ده، وسواء كان مان ميد بثروينج تراشز او الكيميكالز في الووتر، او الماشينز بتطلع جازس معينه، او الكارز اللي في الرودز، او الفاكتوريز، او اي حاجه من دي بتعمل